Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons voir 10 verbes en français. Les 10 verbes, Inch'Allah, اللي غادي نشوفوا en français parmi les verbes plus utilisés في هاد لا لونغ هادي من بين أكثر الأفعال اللي تنستعملوهم في لا لونغ فرونسيز. اليوم غادي نشوفوا ليكسبليكاسيون ديال كل واحد فيهم، اي اوسي غادي نشوفوا ليتيليزاسيون ديال كل واحد فيهم. يعني تكونسونطرا معايا، جبد لاجوندا ديالك ولا الكاي ديالك اللي تتقيد فيه الدرس وتبع معايا الدرس من الاول حتى الاخر، وغادي تقدر ان شاء الله تفهمهم وغادي تقدر تخولوا لك انك تستعملهم وما تبقاش توحل. ما غاديش تبقى توحل الا تبعتي هذا الدرس هذا، ما غاديش تبقى توحل سوا او نيفو د ليكريتور اي اوسي او نيفو ديال لا كومونيكاسيون. الا كنتي اول مره تشوف لاشين ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديالي مزيان الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش توصلك ديما الجديد. غادي نبداو ان شاء الله باول فيرب ولا او بيان لي دو فيرب بلو ايتيليزي سو سون دي زوكسيليير. غادي نبداو ان شاء الله بلي زوكسيليير. لي زوكسيليير راه كلكم تعرفوهم، verbe être et avoir. Être et avoir. Alors, maintenant, les auxiliaires, هما être et avoir. Voilà. هاد لي زوكسيليير او بيان هاد لي فيرب هادو تنستعملوهم بزاف، ضروري تلقاوهم في لا كومونيكاسيون، ضروري تلقاوهم يا وسي في لي تيكست، ضروري لواحد الدرجه لا تصور. ما يمكنش يدوز النهار ديالك بلا ما غادي تستعملهم، وغادي تستعملهم بزاف، هما اكثر وحدين تيستعملوا يا وسي تنستعملوهم مع لي فيرب فاش تنصرفوا لي فيرب في الباسي كومبوزي، سواء تنستعملوا لوكسيليير اتر او بيان لوكسيليير افوار. خصنا نعرفوا بصفه عامه لوكسيليير اتر هو فعل الكينونه، تنستعملوه بصفه عامه في بعض الحالات النفسيه، الحاله الجسديه، الحاله اللي تنهضر على راسي، اتفقنا؟ تنهضر شي حاجه تكون متعلقه بيا. باغ كونط لو فيرب افوار هذا فعل الملكيه، تنهضروا به بصفه عامه باش نهضروا على شي حاجه تتملك، شي حاجه تتملك، مثلا عندي، عندك، عندنا. اي اوسي تنقدروا نستعملوه فاش نهضروا على لاج، اي اوسي تنستعملوه باش نبغيو نهضروا على الحاله مثلا فيها الجوع، فيها العطش، فيها الصاد. هادو هما الاستعمالات الاساسيه ديال هاد لي فيرب. يعني خصك تضبط لو فيرب اتر، تضبط لو فيرب افوار، وتضبطهم بطبيعه الحال على الاقل في البريزون، لامبارفي، باسي كومبوزي اي الفيتور. راه ساهل لا كونجيغيزون ديالهم وديجا درتها في لاشين، يعني تقدر ترجع وتفرج كل واحد فيهم ولا تفرج في الدرس ديال لي زوكسيليير وغادي تفهمهم وغادي تعرف اي اوسي لي فيرب اللي تيتكونجيغاو في الباسي كومبوزي سوا افيك اتر ولا افوار. اتفقنا؟ غادي ندوزو ان شاء الله لو تروازيام فيرب اللي هو لو فيرب الي. لو فيرب الي نقدروا نقولوا هو ثالث في الترتيب ديال اكثر الاستعمالات، اكثر الافعال استعمالا في اللغه الفرنسيه. لو فيرب الي عنده جوج ديال الاستعمالات رئيسيه وعنده واحد الاستعمال ثالث، مي جوج الاستعمالات الرئيسيه. الاستعمال الاول تنستعملوه كفعل يذهب. مثلا تنقول لك انا ذاهب الى الحديقه، جو في او بارك. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ هو ذاهب الى المنزل، il va à la maison. الوغ هنا تستعملوه فعل ذهب وتنجيو وراه ديما تتكون واحد البريبوزيسيون اللي هو حرف جر، حيت هو غاد في عنده علاقه بالمكان. باغ كونط كاين واحد الاستعمال ثاني ديالو هو تنستعملوه فاش نبغيو نكونجيغيو شي فيرب مثلا في الفيتور سامبل، في الفيتور بروش عفوا، تنحاولوا نستعملوا هذا لو فيرب هذا باش مثلا واخا ما نكونوش عارفين لا كونجيغيزون ديال هذاك لو فيرب نقدروا نعرفوه. مثلا الا بغيت نقول لك انا غادي ناكل، غادي سوف اكل، بغيت نقولها لك فعطيت ما نقول لك جو مونجوري، انا ما حافظش لا كونجيغيزون باغ اكزومبل تنقول لك جو في مونجي، جو في مونجي. اتفقنا؟ تنتمنى الفكره تكون واضحه. وكاين الاستعمال الثالث اللي هو باش نهضروا على الحال، انا بخير، كيف حالك. هذا هو الاستعمال الثالث. غادي ندوزو لو فيرب، عقلوا على عطيكم سير على كل فيرب والاستعمالات ديالو، شي قيدوه اللي تنقولوا انا شفويا. غادي ندوزو لو فيرب بوفوار. لو فيرب بوفوار هو فعل يستطيع ولا تنقولوا بصفه عامه هو فعل الاستطاعه ولا المقدور. اتفقنا؟ باش نبغي نقول لك انا استطيع فعل شيء ما، هو يستطيع، نحن نستطيع، الوغ تندخلوا هذا لو فيرب هذا يعني عنده علاقه باش بالاستطاعه. مثلا تنقول لك جو بو ناجي، جو بو ناجي، استطيع السباحه. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ جو بو بارلي 3 لونغ، استطيع التكلم 3 لغات. يعني هنايا عباره عن فعل يستطيع. مي خصك تعرف بان لو فيرب بوفوار ديما تيجي وراه فيرب، ديما تيجي وراه فعل اللي تيعطيه المعنى ديال الاستطاعه، تيجي وراه واحد الفعل. مي الفعل اللي تيجي وراه ديريكتومون تيكون بطبيعه الحال في الانفينيتيف. مثلا فاش قلت لك جو بو ناجي، لو فيرب اللي جا وراه شكون هو لو فيرب ناجي، ما صرفناه ما والو، حطيناه هو هذاك. فهمتوا؟ هذه بزوين هاد الفعل هذا. الوغ ابخي عندي لو فيرب فولوار. فولوار هو فعل يريد، هو فعل يريد. مثلا تنقول لك انا اريد، تنقول لك جو فو. مثلا جو فو ان كافي، اريد قهوه. جو فو فواياجي، اريد السفر. مزيان. هذا الفعل هذا عنده جوج الاستعمالات. الاستعمال الاول هو
تنجيبو وراه فيرب مثلا جو فو فواياجي اريد السفر جبت لو فيرب فواياجي حطيته في الانفينيتيف حيت لا تصرف لو فيرب الاول الفيرب الثاني ما تيتصرفش كاين هذا الاستعمال الاول يعني يقدر يجي وراه فيرب مي كاين استعمال ثاني حتى هو يقدر يجي وراه نو ماشي بالضروره يجي غير فيرب يقدر يجي وراه نو اتفقنا ولا ما اتفقناش تعقلوا لاتكم السر يقدر يجي وراه فيرب ديريكتومون او بيان يقدر يجيني وراه ان نو مثلا الا نديرو لو فيرب عاد نديرو لو نو مثلا الا قلت لك جو فو مثلا جو فو فواياجي هنايا عطيتك لو فيرب فولوار اي ابري جا وراه لو فيرب فواياجي ولكن الا قلت لك جو فو ان كافي هنا عندي لو فيرب فولوار مصرف في البريزون وعندي وراه ان كافي هو نو يعني اسم اتفقنا يعني هنايا هاد لو فيرب عنده جوج الاستعمالات ماشي بحال هذا قبيله شفنا عنده غير استعمال تيجي وراه غير فيرب مزيان تتمنى الفكره تكون بات لكم كاين واحد لو فيرب اخر سميتو لو فيرب دوفوار لو فيرب دوفوار هو فعل يجب هاد لو فيرب هذا تنستعملوه في بزاف الحالات من الاستعمال الرئيسي هو فاش تكون عندنا اون اوبليغاسيون عندي اوبليغاسيون يعني عندي شي حاجه اللي هي فيها الفرض عليا اتفقنا ولا الفرض على شي واحد تنفرضوا زعما تتكون شي حاجه واجبه كيف تنقولوا اتفقنا ولا ما اتفقناش حتى هاد لو فيرب هذا فاش تيتصرف تيجي وراه فيرب في الانفينيتيف ما مصرف ما والو مثلا تنقول لك جو دوا بارتير مانتونون جو دوا بارتير مانتونون يعني يجب علي الذهاب الان الوغ انا مادام باغي نمشي دابا الوغ حيت عندي اون اوبليغاسيون حيت عندي شي حاجه اتفقنا ولا ما اتفقناش يعني هنا خصك تفهم هذه مثلا تنقول لك جو دوا ريفيزي دي لوسون يجب عليك مراجعه دروسك الوغ خصك تراجع دروسك الا بغيتي نورمالمون تنجح فهمتوا الفكره تنتمنى الفكره تكون واضحه يعني تيجي وراه فعل ثاني تيجي وراه في الانفينيتيف عنده استعمال واحد وهذا الاستعمال الرئيسي غادي ندوزو سيزيام فيرب مثلا عندي لو فيرب سافوار لو فيرب سافوار لو فيرب سافوار هو فعل يعرف ولا المعرفه باش نبغي نقول لك انا تنعرف شي حاجه مثلا تنقول لك جو سي اتفقنا جو سي بارلي اونغلي جو سي بارلي اونغلي اعرف التكلم بالانجليزيه اتفقنا ولا ما اتفقناش جو سي عقلوا راسكم السر جو سي فعل يعرف هذا لو فيرب هذا في حاله تيجي هو تيجي وراه فعل في الانفينيتيف من وراه اتفقنا ولا ما اتفقناش جو سي مثلا جو سي باغ اكزومبل جو سي جوي او بيانو اعرف اللعب في البيانو الوغ هنا عندنا فيرب وراه جا مصرف ما والو نتمنى الفكره تكون باتكم وتا هو فعل تيستعمل بزاف كاين ابخي لو فيرب فونير لو فيرب فونير هو فعل ياتي لو فيرب فونير حتى هو تنستعملوه بزاف وهذا الاستعمال ديالو قريب تقريبا لهذا هذا يذهب وهذا ياتي هذا الكونترير ديال يذهب هذا ياتي اتفقنا ولا متفقناش فونير تنقولوا جو فيان اتفقنا انا اتي الوغ عقلوا عليه مي هذا الاستعمال ديالو تا هو عنده علاقه باش عنده علاقه نورمالمون بالمكان وبالزمان اتفقنا ولا ما اتفقناش عنده علاقه بالمكان وبالزمان حاولوا تعقلوا عليه راحتكم السر غادي ندوزو للتاسع لو فيرب التسعود هو لو فيرب بارتير لو فيرب بارتير بحالو بحال الي غير الي يذهب لو فيرب بارتير يغادر تتفقنا حاولوا تعقلوا عليه لو فيرب بارتير يغادر لو فيرب الي يذهب تقريبا تقريبا نفس المعنى مي كاين فرق واحد شويه يذهب الى مكان ما مي هذا يغادر المكان هو راه غادي يذهب ولكن هو بالاحرى غادي يغادر هذاك المكان مثلا تنقول لك هنا je suis parti la maison hier je suis parti غادرت المنزل بالامس ماشي هي je suis allé à la maison خصني نقول je suis allé à la maison انا ذهبت الى المنزل يعني كاين فرق بين هذا وبين هذا اتفقنا تتمنى الفكره تكون واضحه غادي ندوزو للفعل رقم 10 وتا هو فعل مهم بزاف هو لو فيرب voir هادو نزيدكم جوج هنايا نورمالمون عندي لو فيرب voir et le verbe faire حيت بجوج هما ما بغيتش انا نقول 11 ديال الافعال نديرو غير قلت لكم 10 عندي لو فيرب فوار حتى هو تنستعملوه بزاف وراه كاين لو فيرب فوار كاين لا ديفيرونس بينه وبين لو فيرب غوغاردي من بعد نقدر ندير لكم في الشرح بين شنو هو لا ديفيرونس اونتر لو فيرب غوغاردي اي لو فيرب فوار حيت يتشابهوا لو فيرب فوار يرى اتفقنا ولا ما اتفقناش لو فيرب ابري عندي لو فيرب فير لو فيرب فير من بين اكثر الافعال اللي تنستعملوا حتى هو في اللغه الفرنسيه لو فيرب فير تنقول لك
جو في افعل، جو في مي دوفوار، افعل واجباتي مثلا، افعل هي بحال تنخرج واجباتي، تصرا ما تنديروش الشطار انا الحرفيه، فهمتوا ولا فهمتوش؟ جو في لو سبور، جو في دو سبور، افعل الرياضه ولا امارس، بحال هنا تيرومبلاسي لو فيرب بارتيسيب براتيكي. الوغ هنايا حاولوا تعقلوا على هاد لي فيرب وعقلوا على كل استعمال ديال كل واحد. شفنا être, avoir, aller, pouvoir, vouloir, devoir, savoir, venir, partir, voir, faire. Ce sont des verbes اللي تنستعملوهم بزاف. ضروري اليوم ديالنا غادي نلقاو هاد لي فيرب. راه كاينين دوطخ فيرب، حنا ما قلناش بان راه كاينين بزاف ديال لي فيرب، مي هادو من خلال الاستعمالات اللي كاينين في الحياه اليوميه، هادو هما الاكثر استعمالا اللي تنستعملوهم في الحياه اليوميه بصفه عامه. بعجبكم لا فيديو بغيتوني نزيدكم دوطخ فيرب باش تغنيو الرصيد اللغوي والرصيد المعرفي ديالكم وتعرفوا بزاف ديال لي فيرب، وابخي ندير لكم حتى لا كونجيغيزون ديالهم ماشي مشكل، على العلم انني داير لا كونجيغيزون ديال اغلب الافعال هادو نديروهم، ما كاين حتى شي مشكل باش تستافدوا. خليو لي دي كومونتير كي جاكم لا فيديو، بروبوزيو عليا دوطخ سوجي وبارطاجيو بطبيعه الحال لا فيديو مع لا فامي ديالكم لي زامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم. كان معكم عزيزي الامال، نلقى بكم فيديو جاي، وفي ضروري جاي تنقول لكم السلام عليكم.